سمع الله لمن ربنا لك الحمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك، اللهم هب لنا عملا صالحا يقربنا إليك، اللهم لا تخزنا يوم العرض عليك، اللهم اجعلنا من المستسلمين بين يديك، اللهم لا ملجأ ولا منجأ منك إلا إليك، اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة وجيوبنا من الحرام وأموالنا من الربا وصفوفنا من الخائنين، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم ارحم موتانا وتقبل شهداءنا وداوي جرحانا ومرضانا، اللهم داوي جرحانا ومرضانا، اللهم اجبر كسرنا، اللهم فك قيد أسرانا ومعتقلينا وموقوفينا، اللهم حرر أقصانا وديارنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين، اللهم أصلح لنا شبابنا، اللهم ارزقهم الطهر والعفة والحياء، اللهم اجعلهم أئمة يقتدى ويهتدى بهم، اللهم ارزق بناتنا الستر والعفاف والطهر والحياء، وارزقهن بأزواج صالحين، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا شهيدا إلا قبلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء، اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اللهم أغث المستضعفين من المسلمين من الرجال والنساء والولدان، اللهم كن لهم عونا ونصيرا وسندا ومعينا وظهيرا، اللهم ارحم ضعفهم واحقن دماءهم واربط على قلوبهم وأعطهم سؤلهم، اللهم إنهم جياع فأطعمهم، عراة فاكسهم، حفاة فاحملهم، مساكين فارحمهم، مظلومون فانتصر لهم، اللهم اغفر لنا يا غفور، اللهم هؤلاء عبادك أتوا إلى رحابك، جاءوك من كل فج عميق، جاءوك يرجون رحمتك ويخشون عذابك ويسألونك الجنة، اللهم أعطهم سؤلهم، اللهم أكرمهم ولا تهنهم، اللهم أعطهم ولا تحرمهم، اللهم سلمهم ولا تسلمهم، اللهم خذل عنهم ولا تخذلهم، اللهم زدهم ولا تنقصهم، اللهم آثرهم ولا تؤثرهم، اللهم رضهم وارض عنهم، اللهم ارض عنا يا رب العالمين. اللهم لا تفرق هذا الجمع المبارك إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وعمل صالح مقبول وتجارة رابحة لن تبور،
الأمور. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين. اللهم أهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر.